والبرق هذا ضرب في الجبل. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله. الحمد لله يا اخواني. احنا في امن الفهم. احنا اليوم في امن الفهم وتشاهدوا الامطار. هذه مدينه الرياض تبع صبيح السهام، تبع الغواني. الغواني هذه معروفه، هي من اول كانت قديمه يسمونها الغواني. الغواني القديمه او الغواني الجديده. الغواني الجديده هي بجنب صلابه. يا اخوان، المهم يا اخوان، احنا الان في امطار حاصله وبراد، وتشاهدوا كل شيء الحمد لله، هو برود ورعد. الرعد هذا فيه خير لامته والبروق، وانما في برد في الجبل ده. شوفوا الجبل ده. الله يبارك. هيا يا متابعين ابو عمر، حياكم الله في هروب. ما شاء الله تبارك الله. هذا المطار غزيرة. لا اله الا الله. فوزوا سي هذا بركة وليد وابو سامر صراحة. الحمد لله تمت الاعضاء غزيرة بشكل ما يتصور في هروب ومبسوط. قوية للمملكة الحبيبة، المملكة العربية السعودية الحبيبة. ربي يحفظها. امين. ويعطيها خيرها السعودية. امين. الله يا اخوان. وابو سامر في وسط الامطار الغزيرة. في وسط الامطار. والله ما اخوي المطار. يناجي ربه ويدعو الله. ابو سامر لا اله الا الله. والله مساوي كذا غارق حالته حالها. يصير عندنا ما شاء الله. النعمة الحمد لله. صور رجولي. هذا رجولك. هذا كله خير وبركة وفضل الله. الحمد لله. يا الدنيا غاسل. الامطار ما زال مستمرة في امن الفهم. نعم. امن الفهم تبع هروب وتبع صبيح. وربنا الله يحفظ الملك ومحمد سلمان وقايد الاماره حتى اماره. عندنا قال ها الحمد لله. نحرك الحين. ها بطل منه.